يا حماتي، الله لا يحرمنا. عادي عادي، كنت عم اقول لهم انه نانسي نحن من سنة ال 25 من اول عم نيمتها، انا نيمتها السنة كلها. رجعت قلت لها بس تقطع ال 25، اجت ال 26 وقفت لي على الباب كانت هي عبر السنة. لانه انا حدا، شوفوا انا بيني وبين اخواتي مثلا انا اخي الكبير والوسطاني 7 8 سنين، انا ما بحب يكون في فرق كثير كبير بين الاولاد، يعني مثلا مريم وصلت. لا الكبير دائما رح يحضن الصغير. إيه. انا بحس فرق سنة وسنتين كثير الاولاد بيتخانقوا كثير، عروس إيه. شبه عروس بعضهم. هلا صرفت مريم سنة. طبيعي لازم يكون 3 سنين بين طفل واربعة مو مشكلة. okay بس اكثر ما انا معه بيكون يعني 4 سنين. اخذ حقهم كل شيء. تماما. هلا صح. صح. مريم وضع استثنائي، بحس 4 سنين، إيه، يكون 4 أو 5 سنين الولد أخذ الاهتمام الكافي، لأنه بهذا العمر التركيز على طج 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 شو أرنبة لا ورا بعضهم، ما في بده يصير تقصير، ما فيها تلحق، شو بدها تصير بس شوف أو الأب شو بده يصير؟ أغلب الناس جايبين أول ولدين ورا بعض، أغلب يعني في نسبة كبيرة. نحن شبه ورا بعض، بدك تقولي شو بيناتهم بين ميرو وسند؟ سنة ونص تقريبا، سنة و9 شهور، سنة و9 شهور. حسيت مريم ايوه اي اي، بس مريم لا اخذت حنان واخذت دلال وكل شيء، بس هلا بتحس الولد مثلا هلا بده يجي بده يتدلل من الكل. ايه. بينه وبين ميرو 6 سنين وشوي، فميرو رح تكون امهم من بعد هيك معنا، مش عرفت شو؟ لانه الولد الكبير يعني لنقول اذا لنوش فاجأتنا ان شاء الله واكدت لنا الموضوع، راح يكون مثلا بينه وبين سند شي 4 سنين وشوي. على طول هو بيكون مثل المشرف على اخواته. ايوه بده يشوف حاله عليهم، انا الكبير. ينتبه عليهم كذا، نحن هيك كنا. ايه وميرو ميرو ميرو ما شاء الله مريم يعني على ركازه، كل ما لها عم تركز اكثر، تحسوا البنت عم توعى مزبوط. عكس سند. هلا سند فرط حركة، مخ عقله كله لعب هلا ما في. ها؟ مين ابوه؟ شو يعني حبيبتي؟ انا هلا عندي فرط حركة. فرط حركة، فرط كلام ومش فرط حركة، بتلاقيني اخذ طيران وطالع. يلا يلا بدنا نشوف امه وابوه كيف كانوا هن صغار. عرفت؟ انت ما شاء الله كنت مشيب امك. في مجال انطحك، بس مو هلا، لا خلينا نشوف، بخاف النطحه تاثر، عرفتوا؟ ما بدي هلا انطح، ما بدي انطحها، بخاف تاثر عليها. فضحتينا. بدها فلافل هلا، قال بدي اجيب لك فلافل، هلا بنروح بناكل فلافل. والله فلافل مع عصير حامض يا ويلي شو طيبين، ومخلل مخلل حد حصرا. في عمرك ما اكلتي حر؟ لا مخلل حد والله بحبه. ها؟ امي مخلل فلفل ما باكل. حبيبي انت اخذتي موعد عند دكتورة، الغيه، ما في داعي تروحي حبيبي، خليه روح. لا لا عادي عادي. اليوم ما مجبور الدكتورة. والله؟ بطلع من العيادة هلا، فحكيت معها بكير، كانت لحالها، مو كانت لفيق من تحت. هلا بنطلع نروح ناكل فلافل. بدها تنفخ، تنفخنا كلنا هلا من ورا الفلافل، بس لا لسه الجو حلو بيتاكل معنا. انا بسبب ما باكل فلافل. انت والله معدودين معدودين بالعدد شقد اكلين فلافل من لما تزوجتك. شلون والله من لما تزوجتك، من لما اجت لعند اهلي وطلبتني. اسمع كم مرة بس اكلت بلبنان يفضح عيني طلع هيك ولا بأربيل ولا هون والله العظيم. بس قصدي امي قسم قال بينعدوا اكله بيجي 100 مرة فلافل، بتقلي بينعدوا، لك انا كم مرة جايب على البيت فلافل؟ ليش اذا بيقطعوا 3 مرات عيب علي، اكثر من 3 مرات مستحيل ناكله. شلون هيك؟ Chill out. Chill out, chill out.